بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نخدموا هذا ليكزيرسيس هذا ان شاء الله بشويه علينا. دونك بارمي لي دوني اللي عطاو لينا في 1 تيغال 100 مليلتر، خدنا سيت كلوريدريك سي 1 سا كونسونطراسيون سي 1 10 موان 2 مول بار لتر. عطاونا لو بي اش دو سيت سوليسيون بي اش تيغال 2. لي كوبل ها هما عطاوهم لينا. écrire l'équation de la réaction entre l'acide chlorhydrique et l'eau. Donc بنادم يسطر على هاد entre l'acide chlorhydrique et l'eau باش يعرف لي réactifs. Établir le tableau d'avancement, donner l'expression littérale de X final en fonction de la concentration effective de H3O plus final IV1. Montrer que le taux d'avancement taux pour la solution peut s'écrire cette forme-là, calculer sa valeur et déduire, conclure. Vérifier que le quotient de réaction finale est que RF est égal à 10 à la puissance moins 2 pH sur C1 10 à la puissance moins le pH. Très bien. Donc, on va rédiger maintenant la solution. D'abord, on a les demi-équations. هما لي دومي ايكواسيون. اول حاجه نتوما اش غادي ديروا؟ غادي تمشي تسطر على لي رياكتيف. غادي تسطر على لي رياكتيف. لي رياكتيف راهم مذكورين في لينونسي. لي رياكتيف هو اش دوزو و اش سي. لينونسي هو اش دوزو اي اش سي ال. غنزوقو حتى هو بالصفر. دونك باردون الا ما بغاتش. دونك هنايا نتوما اش خصكم ديروا ملي تبغيو تكتبوا دومي ايكواسيون ديالكم؟ ما بغاتش تلون هي بوحديتها، سي بيان دوماج. الوغ غادي تكتبوا لو رياكتيف هنا ديال لو كوبل الاولاني اللي هو اش دوزو اش 3 او بلس. غادي تشوفوا خاص اش بلس، غادي تكتبوه هنا اش بلس. نفس الشيء بالنسبه للاخرى. لو رياكتيف هو اش سي ال، غنكتبوه اكوش. نمشيو دابا ليكواسيون جلوبال، هي غادي نديرو نجمعو. انا تنحاول نجيب لا فليش لي دومي فليش قدام لي دو فليش هادو تنجيبهم نفس البلاصه نفس النيفو. الوغ ليكواسيون جلوبال هي هادي اش سي ال بلس اش دوزو ليكيد غيعطينا فليش. انا دابا درت هنا فليش واحد، مازال غنقول لكم علاش. نتوما تقدروا ديروا دوبل فليش حتى الاخر. دونك سي ال موان ا كيو بلس اش 3 او بلس ا كيو، حيت اش كاين هنا و اش كاين هنا غيتختزلوا مزيان. ندوزو لا كيسيون نميدو طابلو دافونسمون. ها كيفاش تيدير طابلو دافونسمون. ايكواسيون دو لا رياكسيون، تكتبوا لا رياكسيون ليكواسيون دو لا رياكسيون ليطا افونسمون كونتيتي دو ماتير. تديروا ثلاثه د الخانات. حنا دابا تيهمنا غير جوج. انيسيال اكس ايكال زيرو سي 1 فوا في 1 لو ايسي سي ما حدش في ا كو دونك سيتي اون اكسي. ونمشيو نعمروا. اتونسيون هذا راه ما تنلعبوش في الطابلو دافونسمون، راه لي تري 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 امبورطون. نمشيو دابا بيه باش غنخدموا كلشي وشويه ديال الكور. قال لنا في لا كيسيون écrire l'expression de x final en fonction de h3o plus et v. هذا هي لا كيسيون. حنا غادي نطلعوا الطابلو دافونسمون. سولون طابلو دافونسمون x final est égal à la quantité de matière ديال h3o plus. ها هي طابلو دافونسمون. عندنا في الكور لا كونتيتي دو ماتير ديال H3 بلس يساوي لا كونسونطراسيون افيكتيف ديال H3 بلس ايكيليبر ولا فينال راه بحال بحال فوا لو فوليوم، لان لا كونسونطراسيون فوليوم يتيكال H3 بلس. الوغ هادي هي هادي. دونك اكس فينال يتيكال H3 بلس فوا في سو كيل فو ديمونطري. نمشيو لا كيسيون 4 ديال طو. بار ديفينيسيون خصكم تحفظوا نتوما ان طو يتيكال اكس فينال سور اكس ماكس. ها اكس فينال ديجا لقيناه، ها هو اكس فينال لقيناه. انا نزوقو. دابا شنو خاصنا اكس ماكس. بالنسبه لاكس ماكس ما عمركم تلفوا فيه. تمشي لهاد ليطا فينال ودير هنا عوض اكس فينال غدير اكس ماكس، سيتادير دير اكس ماكس هنا وغدير سي 1 فوا في 1 موان اكس ماكس تيغال زيرو. ما حد عندكم هذا تيغال زيرو صافي. دونك غادي تريديجيو تقلبوا على اكس ماكس هنا اللي هو سي 1 فوا في 1. بالنسبه لهادي ديريكت ما حد هذا اونكسي غادي تمشيو اكس ماكس هو سي 1 فوا في 1 مقسوم على العدد اللي تيكون هنا اللي هو واحد في هذه الحاله هذه. اذا غادي نمشيو نكتبوا ان اكس ماكس يساوي سي 1 فوا في 1 مع اكس فينال هو هذاك
الور طو غيساوي اش 3 بلس فوا في سي ان فوا في مختزلين بفي. ها هو بقى لينا سكيل فو ديمونطري. مازال ما كملناش لان قال لنا اوجد طوب دلاله بي اش. اور غادي نحفظوا هذه في الكور. لا كونسونطراسيون افيكتيف ديال اش 3 بلس اليكيليبري بيان فينال يتيكال 10 اس ناقص بي اش. دونك طو هو هذا، غير بدلنا اش 3 بلس اكيليبر ب 10 اس ناقص لو بي. نمشيو لابليكاسيون نوميريك. طو عندنا البي اش في لينونسي راه 10 اس ناقص جوج، عندنا سي ان في لينونسي راه واحد 10 اس ناقص جوج غتختزل، غيبقى لينا واحد يتيكال 100%. دونك لا رياكسيون اي توتال. اذا الا لقيتو واحد ولا 100% راه توتال. انفيريور ا 1 نون توتال. نمشيو لا كيسيون 5 à l'équilibre. Que R à l'équilibre, par définition, c'était la concentration effective le produit des produits, je dis la concentration des produits sur je dis la concentration effective des réactifs. Attention, il y a كاين الماء تنديرو واحد، كاين سوليد تنديرو واحد، غير اكولي تيبان. اذا لي برودوي هو سي ال موان مع 10 بلس ها هما لو رياكتيف اش سي ال. اتونسيون بداو ديروا هاد ايكيليبر ولا فينال حيت كاينه هنا. الوغ نرجعوا دابا، خصني دابا هاد الجوج كي دايرين وهذا. نرجعوا للطابلو دافونسمون. شوفوا في الطابلو دافونسمون هادو متساويين، يعني لا كونسونطراسيون ديال هادو متساويين. اذا نقدروا نكتبوا الجداء ديال هذا فوا الجداء ديال هذا هو هذا نيت او كاري. مزيان. راونا هذا اجيو لي طافينال، هي هذه لي طافينال ديالو. انا غنزوقها وغادي نمشي. شوفوا كونتيتي د ماتير هي سي ان فوا في ان موان اكس فينال. شوفوا الا قسمنا كلشي على في باش يولي لا كونسونطراسيون غتولي هي سي ان موان اكس فينال سور في. والا رجعتوا لهنايا ها هو اكس فينال، اكس فينال سور في هو اش 3 او بلس. داكشي علاش عوضنا هنايا. دونك هاد التركيز ديال اش 3 بلس على ليكيليبر هو سي فوا سي ان فوا في ان ناقص اش 3 او بلس اكيليبر فوا في ان كلشي سوار في ان غيولي سي ان ناقص اش 3 بلس على ليكيليبر. اور كما قلنا قبيله اش 3 بلس يساوي 10 اس ناقص البي اش. هي هنا غنعوضوا هذه كو ار هي 10 اس ناقص البي اش كلشي او كاري على سي 10 اس ناقص البي اش. هذا او كاري غادي تدخل هنايا هنا غتولي 10 اس ناقص 2 بي اش على سي 10 اس ناقص البي اش. اذا كو ار تساوي هي هذه اللي غادي ندوروا عليها 10 اس ناقص 2 بي اش على سي واحد بلاطون. راه كاين هنا سي واحد وسي واحد هنايا على 10 اس ناقص البي اش. سو سكيل فو ديمونطري. Merci bien, merci de votre attention. الله يعاونكم.